الخلطة اللي هنعملها للفراخ دي ما شاء الله، هنحط عليها كده معلقة كده. المعلقة دي يعتبر كده سر الحفاظ على للحفاظ على الفراخ من الأمراض، الفراخ البلدي ومن الفيروسات، لأن طبعا الجو متقلب اليومين دول، وفي ناس كتير بتشتكي ان الفراخ بتاعتها مش مظبوطة. فاحنا كده ايه هنعمل للفراخ الخلطة اللي احنا هنعملها، وعليها مكونات كده من البيت، والمكونات ده عليها بقى معلقة كده، يعتبر هي ده السر اللي بيحافظ كده على الطيور بتاعتك. تقدري ان انت تعملها للفراخ وللبط لأيا كان الحاجة اللي انت بتربيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيت كده ان انا اصور معاكم الفراخ البلدي، ونجهز كده الخلطة بتاعتنا النهاردة. مش لازم طبعا نستنى لما الفراخ تتعب، لازم نعمل كده وصفات وخلطات من البيت عشان نحافظ على طيورنا. طبعا الخلطة اللي انا هعملها للفراخ دي في اول اليوم، انا هنا بقطع لهم كده الجرجير اكتر. كان عندي كده حوالي عن حزمتين قطعتهم. وكمان الناس اللي عايزه الفراخ بتاعتها تبيض وما تقطعش بيض خالص، هتحط المكون المهم ده. ده طبعا حتى لو كان يعني غالي شويه، مش شرط ان انت تحطه لهم كل يوم. ممكن تجيبي كيلو واحد وتقسميه على الاسبوع. لو هتاخدي كبشة كده صغيرة وتحطها على الأكل بتاع البط والفراخ اللي بيبيضوا، فطبعا بتكون حلوة جدا، بتخلي الفراخ والبط يبيضوا بسرعة معاكي. ما يكونش فيه بيض ضعيف، ما يكونش فيه الفراخ بتسقط البيض هي والبط، لا. ده طبعا الشعير ده غير رز الشعير، علشان الناس اللي بيسألوني عن الشعير التاني اللي هو الرز اللي بيكون لسه ما اتبيضش، انما ده الشعير بتاع الطيور. وكان عليه طبعا العيش اللي كان فايض عندي. وطبعا حزمتين كده من الخضرة اللي هو الجرجير. ودي بقى الخلطة اللي هي السحرية بقى اللي بتحافظي بيها على طيورك. واعملها اليومين دول، يعني لو هتعملها لهم يومين ورا بعض 3 مرات في الأسبوع اليومين دول، علشان في برد وفي هوا وفي فيروسات منتشرة كده في الأماكن كلها. ولو كانت عند جيرانك فعشان ما توصلش ليك. ده طبعا بصلاية كبيرة، جبت بصلاية كبيرة وفرمتها كده بحوالي عن 3 ليمونات. وطبعا وحطيت عليهم معلقة من الجنزبيل، علشان طبعا ده بحافظ كده على الطيور من البرد ومن الأمراض. وما شاء الله يعني بخلي الطيور مناعتها قوية جدا، وكمان بدفي الطيور في البرد ده. ابتديت بقى ان انا بجهز كده الخلطة للفراخ. وحاولي انك انت توزعي برضو الاكل للطيور بتاعتك، علشان كله البط والفراخ وكله ياكل من الحاجة اللي انت بتعمليها. ويوم ما تفكري ان انت تعملي اي خلطة، وزعها على الطيور كلها، سواء الكبيرة والصغيرة. البط اللي بيبيض عندك، الفراخ اللي بتبيض. لان طبعا كل حاجة مكلفة دلوقتي، يعني مفيش حاجة كده رخيصة، كل حاجة غالية. فلازم نحافظ بقى على حبة الطيور دي. يا ريت تحطوا كده لايك للفيديو لو عجبكم، ما تبخلوش كده عليا من اللايك والاشتراك معايا في القناة، علشان طبعا اشجع كده واستمر معاكم. فجهزنا بقى الخلطة بتاعتنا، وحطينا عليها بقى البصل بمعلقة الجنزبيل وكمان الليمون عليها. دي بتقوي المناعة وبتدفي الطيور في البرد، وبتخلي الطيور ما شاء الله نشيطة جدا. طبعا ده البط اللي بيبيض، علشان طبعا كمان بعلي نسبة التخصيب عند الفراخ والبط. تلاقي كده الطيور بتاعتك، الناس اللي هي بتشتكي ان الفراخ بتسقط البيض والبيض بتاعها بينزل طري، علشان الخلطات الاكل اللي انت بتحطيه طبعا مفيش اي تغيير. يعني لو هنأكل الطيور مش لازم نأكلهم حاجة وخلاص، لازم نشوف الحاجة اللي هم يستفادوا منها ونيجي عليها ونعملها. فطبعا ابتدينا بقى في اول يومنا كده عملنا الخلطة دي. طبعا عايزة تعمليها يومين ورا بعض او 3 ايام ورا بعض، مفيش منها اي مشاكل، علشان البرد وعشان مقاومة الامراض، بحيث ان الفراخ والبط تكون مناعتهم قوية على الاقل. يعني اليومين دول اللي فيهم الجو متقلب كده،
وبعد كده بنمشي بقى بالخلطات بالاكل بتاعهم الطبيعي، مفيش اي حاجه. وهنا احنا حطينا طبعا العيش، كيلو العيش اللي هو الناشف حاليا ب10 جنيه، يعني الخلطه ما شاء الله فيها عيش، فيها شويه الشعير. الشعير ده برضو كان في حد كده كتب لي في التعليقات ان الشعير اللي هو الشعير ده مش ممكن يأثر على الحصالة بتاعة الفراخ. لا عادي جدا. ممكن انك انت ايه ممكن انك انت تغليه، وتاخدي تاخدي الشعير تحطه لهم ياكلوه، وتاخدي برضو الميه تسقي الطيور اللي عندك بميه الشعير، برضو حلوه جدا. يعني في فيتامينات، وفي بيفيد الطيور جدا جدا، حلو خالص خالص ليهم. هو ممكن يكون غالي شوية، لكن ما بيخليش الطيور تربي دهون، بيعلي نسبة البروتين عندهم ما شاء الله. وطبعا ابتدينا بقى ان احنا ايه اكلنا كده الفراخ بتاعتنا. طبعا هم هياكلوا الاكل اللي قدامهم ده كله علشان البرد وكده، فالطيور بتستهلك كده في العلف. وطبعا عندك بقى شوية برسيم ممكن تقطعه لهم، يكون بايت كده تبيتيه عندك، وتاني يوم تخرطيه وتحط له الطيور، حلو برضه ليهم. لكن مش كل يوم طبعا البرسيم ما تحطوش للطيور يوميا، يعني لو مرتين برضه في الاسبوع بيوفر من العلف وخلي الطيور كده ما شاء الله اللي هي البياضة ما تتقلش معاكي، ما تكونش وزنها عالي، عشان طبعا انتاج البيض. طبعا كمان الناس اللي هي بتشتكي ان الفراخ البيض بتاعها ضعيف، ده علشان طبعا سوء التغذية. فمن هنا ايه احنا بنحط يعني النهارده حطينا شوية الشعير مع شوية العيش وحبة الخضرة والخلطة واكلنا الفراخ. آم، بكرة بقى ممكن تجيبي لهم شوية علف، العلف اللي هو 21%، مع شوية العيش مع شوية دشيشة برضو تحطوها لهم، بحيث ان انت ايه تكوني مغذية الطيور بتاعتك حلو. واهم حاجة طبعا برضو اليومين دول النظافة ثم النظافة ثم النظافة، علشان المكان لما بيكون مش نظيف هو ده اللي بينقل الامراض بسرعة جدا جدا. والهوا كمان اليومين دول حاولوا انك انتوا تقفلوا كده على الطيور، تسيبوا فتحة للتهوية فقط، علشان لو انت عندك الجيران عندهم حاجة ما توصلش للطيور بتاعتك. فما شاء الله يعني ان شاء الله باذن الله نستمر كده معاكم والفيديو كده ينال على اعجابكم. وده كان فيديو النهارده، حبيت ان انا اشكركم جدا جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.